السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديالنا. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، سلعه جديده، سبرديلات d'origine original كيف ما العاده. خليكم معنا وتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر. نبداو على بركة الله الاخوان. عندنا هاد السبرديله د النايك فابور، شي حاجة زوينة نقية، نتوما كيف ما كتشوفوا المليح original. هذه النمرة ديالها 45، القالب ديالها صغير كتلبس 44. هذه باقا جديدة، عمرها ما تلبست. هاك اختها. نايك d'origine الخوت، la taille ديالها 45، قالب ديالها صغير كتلبس 44. نايك فابور، الثمينة ديالها الاخوان 750 درهم. نتوما كتشوفوا فابور باقا جديدة و d'origine. الثمينة ديالها الاخوان 750 درهم. وعندنا الاخوان هاد الاجيكس حتى هي نقية، هادي واخا seconde mano ولكن راه نقية نقية بزاف. شحال النمرة ديالها هادي؟ 41 ونص. كيف ما كتسمعوا النمرة ديالها 41 ونص. اجيكس original، لا ضروري original، ديما ال original. كنتعطلوا عليكم مرة مرة ولكن راه كنجيبوا الاخوان ديالنا المليح، المتتبعين ديالنا مرة مرة كنجيبوا لكم المليح واخا تعطلنا هاد النوبة. هذه النمرة ديالها 41 ونص، الاثمنه ديالها الاخوان 350 درهم. 350 درهم النمرة ديالها 41 ونص. ميرسي. عندنا الاخوان هاد الاجكس، هادي تا هي نتوما كتشوفوا مازال جديدة، ما ملبوساش بمره، هادي عمرها ما تلبست. اجكس مطبوعة، النمرة ديالها 45، كتلبس 44. اجيكس والاندر كيديروا قالب صغير، والنايك حتى هما. هانتوما الاخوان ديما المليح ديما الجديد original. الاثمنه ديالها الخوت 450 درهم. نتوما كتشوفوا اجيكس جديدة عمرها ما تلبست. الاثمنه ديالها 450 درهم. هانتوما الاخوان هذه عمرها ما تلبست. الاثمنه ديالها الاخوان 450 درهم. اجيكس عاوتاني هادي seconde mano مستعملة ولكن نقية، النمرة ديالها 39. هانتوما الخوت ال numéro ديالها 39، الاثمنه ديالها هادي 350 درهم. اليوم في الفيديو ديال اجيكس. هي بياسات السبرديله كيف ما كتشوفوها في la vidéo كتوصلكم. كيف ما كتشوفوه. النمرة ديالها 39، الثمن ديالها 350 درهم. 41 عندنا اجيكس 41.5، حتى هي seconde mano ولكن جديدة تقريبا. نتوما كتشوفوا مليح. هادي الاخوان النمرة ديالها 41.5، الاثمنه ديالها 350 درهم. ديما ال original عند مول المليح. وعندنا الاخوان هاد سكيرتشيرز النمرة ديالها 39، حتى هي نقية. النمرة ديالها 39، الاثمنه ديالها الاخوان 350 درهم. بياسه زوينة médicale. سبرديله خفيفة سكيرتشيرز، النمرة ديالها 39، الاثمنه ديالها 350 درهم. لعشاق الماركة. عندنا الاخوان هاد الاديداس النمرة ديالها 44، هادي جديدة ما ملبوساش. جديدة نقية بزاف، تكون ملبوسه واحد اللبسه. المهم جديدة ما نلقاها. اديداس الاخوان جديدة، النمرة ديالها 44، خفيفة في اللبسه حتى هي، مجموعة محكومة. الاثمنه ديالها 450 درهم. اللوين ديالها فيه الكحل وال orange كتبان. بياسه d'origine. La taille ديالها النمرة 44، الثمن ديالها 450 درهم. 30. كاين هاد النايك 38 seconde mano. كاين نقية، النمرة ديالها 38، الثمنه ديالها الاخوان 320 درهم. نايك زوينة نقية original. كاينه الاخوانات اندر ارمور bleu marine، هادي bleu marine، النمرة ديالها 42.5، القاع ديالها زوين خفيفة رطب. نتوما كيما كتشوفوا بياسه مليحة. النمرة ديال الاخوان 42.5، الاثمنه ديالها 370 درهم. اللون ديالها bleu marine، النمرة 42.5، الاثمنه ديالها 370 درهم. كاين هاد النايك الجلد خفيفه، النمرة ديالها 44، القالب ديالها صغير كيلبس 43. خفيفة حتى هي، القاع ديالها رطب، النمرة ديالها 44 كتلبس الاخوان 43. الثمنه ديالها الاخوان 370 درهم حتى هي، جلد وخفيفة في اللبسه هادي بحال اللي ما لابس والو. 46، ولكن القالب ديالها صغير كتلبس 44 الاخوان. اديداس 46، القالب ديالها صغير كتلبس 44. خفيفة نقية وخفيفة، والقاع ديالها كيبومبي. الاثمنه ديالها الاخوان 370 درهم. اديداس واعرة خفيفة كيف ما قلت لكم الاخوان، النمرة ديالها 46 كتلبس 44 حتى 45، ولكن سيغورو كتلبس 44، حيت الاديداس حتى هي كيجي القالب ديالها صغير. الثمنه ديالها 370 درهم. بياسه كيف ما كتشوفوها في la vidéo كتشاهدوها كتوصلكم كيف ما كتشوفوها الاخوان. نيو بالانس 42، نيو بالانس 42.5، نيو بالانس 42.5. الاثمنه ديالها الاخوان 370 درهم. بياسه زوينة، القاع ديالها خفيف، قاع رطب مرة. نقية خفيفة خفيفة واعرة، خفيفة بزاف. النمرة ديالها الاخوان 42.5، والاثمنه ديالها 370 درهم. هاد النايكه عندنا الاخوان هاد النايك النمرة ديالها 37، النايك حتى هي نقية. النمرة ديالها 37، نايك زوينة نقية خفيفة في اللبسه ديالها. القاع ديالها رطب. هادي كتلبس بنات وولاد تماما. هذا الاخوان النمرة ديالها 37، الاثمنه ديالها 280 درهم. عندنا الاخوان هاد الصباط زوين، الجلد رطب خفيف في اللبسه ديالو واعر، flat shoes. شمن نمره فيه هذاك؟ 41. هذا النمرة ديالو 41، صباط زوين جلد حتى في اللبسه ديالو راه خفيف بزاف، كيتلوى بحال المسكه. نتوما كتشوفوا الصباط خفيف، القاع ديالو رطب بزاف، الجلد ديالو واعر زوين، ماركة زوينة flat shoes. الصباط مليح نقي. النمرة ديالو 41، ماركة زوينة في les chausses. الأثمنة ديالو الإخوان 350 درهم. النايك زوينة تقشيرة sport. قاع ديالها رطب. النمرة ديالها 45، كتيري زوينة رطبة. لكن كتجي محكومة في اللبسة هادي. الأثمنة ديالها الإخوان 370 درهم. نايك زوينة واعرة. seconde mano ولكن راه باقا نقية. الصباط mocassin زويون. النمرة ديالو 45. صباط زوين مليح صيفي رطب تا هو في اللبسة ديالو والجلد. الأثمنة ديالو الإخوان 320 درهم. كما كتشوفوا الإخوان النمرة ديالو 45. الصبيبط نقي زوين. زويون. وعندنا الاخوان 43 هاد الكوك زويونه الجلد، pièce زوينة حارة d'origine كوك sportive. النمرة ديالها 43. الاثمنه ديالها 320 درهم الاخوان. واللي بغى شي حاجة مرحبا به. وراه la livraison انسان اللي بغى شي حاجة كيخلص غير الثمن ديال ال pièce، و la livraison راه على حسابنا. كيف ما كنديرو مع ال client ديالنا. النمرة ديالها 43، الثمنه ديالها 320 درهم. انا خسها كما كتشوفوا الاخوان الكوك d'origine. ديما ال original ما كايناش ال copie. النمرة ديالها 43. عندنا الاخوان هاد الصباط زوين نقي. النمرة ديالو 40. تيمبرلاند زويون ودان خفيف مرة، لعب بيه كيما بغيتي مسكة. النمرة ديالو النمرة اخوان 40. الأثمنة ديالو 250 درهم. صباط زوين خفيف. النمرة ديالو 40، الأثمنة ديالو 250 درهم. وعندنا الاخوان هاد لاكوست original، النمرة ديالها 42. نتوما كتشوفوا pièce زوينة. d'origine لاكوست، النمرة ديالها شحال؟ 42. 42. كما كتشوفوا الخوت، النمرة 42 لاكوست original، الثمينة ديالها 350 درهم. حاجة زوينة خفيفة. الاخوان هنا كينتهى la vidéo ديالنا ديال اليوم، واللي بغى شي حاجة مرحبا كيف ما العادة، ال numéro في صندوق الوصف. وتحياتي لكم وعليكم ورحمة الله وبركاته.